السلام عليكم متابعينا الأعزاء، أهلا بيكم حلقة جديدة من شرح تطبيقات نظم معلومات الجغرافية باستخدام برنامج جلوبال مابر. التطبيق اللي هنشوفه النهاردة تطبيق لذيذ، هو ازاي ان احنا نعمل اكسترود لل 3D building باستخدام برنامج جلوبال مابر، ونقدر نعرضها في بيئة ثلاثية الأبعاد على برنامج الجلوبال مابر، وكمان نقدر نصدرها لبرنامج الجوجل ايرث ونعرضها في شكل ثلاثي الأبعاد. زي النموذج اللي احنا شايفينه قدامنا. دي طبقة المباني بعد ما عملنا لها اكسترود عن طريق ارتفاع كل مبنى، وكمان بنحطها في مكانها على جوجل ايرث، وكمان بنعرض الاتريبيوتس بتاعتها. ممكن نحط اي بيانات وصفية على كل مبنى من المباني دي، زي ما هنشوف في التطبيق النهاردة. هنستخدم برنامج جلوبال مابر. البيانات اللي احنا محتاجين طبقات تكون مرسوم فيها بعض المباني لأي منطقة معينة، ولتكن المنطقة اللي قدامنا عبارة عن شيب فايل مرسوم فيه بوليجون لكل مبنى بشكل بسيط خالص. الرسم ممكن نستخدم الأرك، ممكن نستخدم جلوبال مابر، ممكن نرسمها على جوجل ايرث. الطبقة زي ما احنا شايفين من غير أي تصنيف. هنبتدي نضيف ارتفاع كل مبنى عن طريق إن احنا نفتح الاتريبيوت، طبعا الطبقة اريا بس، وهنحط التيبل معانا. هنلاقي الطبقة فيها التايب بتاع كل بيلدينج واي دي. احنا محتاجين نضيف اتريبيوت جديدة أو فيلد جديد. هنضيف عمود جديد عشان نيو اتريبيوت عشان نحط فيه الهايت اللي هو ارتفاع كل مبنى، وبعدين هنقول له اوكي. هنلاقي نزل معانا فيلد جديد اسمه هايت. هنبتدي بقى نضيف ارتفاع كل مبنى افتراضي كده عشان نشوف بس التطبيق. وليكن هنبتدي من 10 متر لحد مثلا 30 أو 40 متر. هنبتدي نضيف بقى كل مبنى الارتفاع بتاعه بشكل افتراضي. طبعا لو انت شغال هتضيف بقى البيانات الفعلية بعد ما انتهينا من ان احنا نضيف كل الارتفاعات بتاعة المباني اللي احنا هنستخدمها عشان نعمل اكسترود. هنروح على التيبل اوف كونتنت او الكنترول سنتر، دبل كليك على اللاير. هنفتح قائمة elevation، وهنلاقي فيه get model height. هنختار فيلد اللي هو الهايت اللي احنا ضفناه عشان يبقى هو اللي البرنامج هياخد الارتفاعات منه او الهايت منه. بعدين هندوس دبل كليك تاني. ممكن نعمل تصنيف لللاير بتاعتنا بحيث ان هي تبقى مميزة، نديها مثلا اي solid color وليكن اللون اللي احنا شايفينه قدامنا. كده احنا عملنا لها تصنيف. نعرضها في بيئة ثلاثية الابعاد. هنلاقي البيانات نزلت او المباني نزلت معانا بشكل 3D مجسمة زي ما احنا شايفين، بناء على قيم الارتفاع بتاع كل مبنى اللي احنا دخلناها في جدول البيانات الوصفية. لو انت ظهرت عندك المباني مش معمول لها اكسترود، هنروح من configuration 3D view ونتأكد ان احنا مختارين الاوبشن بتاع اكسترود 3D area to surface عشان يعمل لنا اكسترود زي ما احنا شايفين. كمان احنا ممكن نعمل تصنيف لللاير. ممكن لو احنا عندنا صورة قمر صناعي هتدينا طبعا طريقة عرض افضل، بحيث ان احنا نعرض المباني في مكانها على صورة القمر الصناعي. لو رحنا دبل كليك على اللاير تاني ورحنا على الاريا ستايل تاني، احنا كمان ممكن نعمل تصنيف للمباني على طول من جلوبال مابر عن طريق الفيلد بتاع التايب. هنختار التايب وبعدين هنقول له لود فاليوز عشان يضيف لنا الفاليو، ونختار ان احنا سوليد فيل ونختار اي لون. ممكن نبتدي مثلا من اللون الابيض ونقول له اوكي اوكي، وبعدين هنقول له اعمل لنا راندوم كولر عشان يدي لكل طيب لون مختلف. هنلاقي الطيب نزل معانا المباني وصنفها بالالوان. كمان احنا ممكن نتحكم في الستايل بتاع كل طيب من دول، ان احنا نعمل edit ستايل ونروح نختار الالوان اللي احنا عايزين نعرض بيها المباني بتاعتنا. وليكن التصنيف اللي احنا قدامه نصنف البيلدينج عن البنك عن الحاجات الكوميرشال. بعد ما خلصنا التصنيف هنروح تاني نعرضها في بيئة ثلاثية الأبعاد عشان نشوفها بعد التصنيف
كمان مع صورة القمر الصناعي. زي ما احنا شايفين هنلاقي المباني مصنفة ومعمول لها اكسترود على حسب الارتفاع بتاع كل مبنى الافتراضي اللي احنا دخلناه. طبعا لو انت شغال هتبقى شغال على بيانات واقعية، هيبقى عندك ارتفاع كل مبنى وهتبقى شغال على بيانات واقعية. احنا بس عاملين عشان كنموذج نعرض بيه بس الطريقة، والبيانات دي ممكن انت لو انت شغال بتنزل تجيب البيانات دي بنفسك. كمان ممكن تغير الباك جراوند بحيث ان انت تعرض باك جراوند مختلف. كمان احنا ممكن نعمل حاجة اسمها الوك مود. الوك مود بيدينا هنا ارتفاع الكاميرا. هنا بيقول لنا الكاميرا على ارتفاع 80 متر، واحنا ممكن عن طريق البقرة في الماوس نبتدي نغير في الارتفاع. لو حركنا بالماوس كليك شمال هنلاقي الشكل بيتحرك معانا أكنك ماشي في الشارع أو فوق المبنى. وبالبقرة هتلاقي الإليفيشن above ground بيتغير بالارتفاع بالزائد أو بالناقص كطريقة عرض، بحيث إن أنت لو عايز تعمل موفي أو حاجة. ده اللي هنشوفه إن شاء الله في التطبيقات اللي جاية، إن احنا إزاي نعمل موفي من جلوبال مابر. دلوقتي هنشوف كمان إن احنا لو حابين نصدر البيانات دي نستخدمها على جوجل ايرث، بحيث ان احنا نعمل نفس الكلام على جوجل ايرث. هنروح على القائمة بتاعة configuration لو احنا عايزين نعرض الليجند بتاعنا من الديسبلاي اوبشن ماب ليجند. بحيث ان احنا نعرض الليجند هنقول له لود ديسبلاي ليجند، هنلاقي نزل لنا المفتاح في الديسكريبشن او الستايل بتاع كل بند منه. ممكن نروح بقى على اللاير، كليك يمين ونقول له اكسبورت، بحيث ان احنا نعمل لها اكسبورت كشيب فايل تاني بعد ما ضفنا فيها قيم الارتفاعات عشان نبعتها على برنامج جوجل ايرث. هنختار اكسبورت اريا، هي احنا عندنا اريا بس. كمان احنا ممكن نعمل اوفر رايت على الفيرجن القديم، احنا كل اللي عدلنا فيه الارتفاعات بس. وبعد كده هنقول له اوكي، مش هنغير اي حاجة في البارامترز وهنقول له اوكي. خلاص هنروح على برنامج جوجل ايرث ونبتدي نحمل الملف بتاعنا طبقة المباني من اوبن. نروح على الفولدر بتاعنا ونعرض شيب فايل، هنلاقي طبقة المباني موجودة معانا. هنقول له اوبن. هو هنا بيقول لنا انت عايز تعمل ستايل تمبلت، هنقول له يس عشان نصنف فيها. هنقول له create new template اوكي. لو احنا عايزين نحط نيم هنختار الفيلد اللي احنا هنسمي على اساسه. احنا في الحالة دي مش عايزين نيم، احنا عايزين color، هنصنفها على حسب الكالر. هنستخدم مش سنجل color، هنستخدم الفيلد بتاع التايب عشان نعمل تصنيف على اساسه. ونختار اللون اللي هو هيستارت من عنده، الستارت كولر وليكن احمر، والاند كولر وليكن ازرق مثلا. هيدينا تدرج من الازرق للاحمر زي ما احنا شايفين. هنلاقي هو ادانا تحت ممكن نقول له create sub folder عشان يحط لنا كل تايب من دول في فولدر لوحده. هنلاقي البيلدينج ده تصنيف، ممكن ننسخ الاسم عشان يبقى ده اسم الفولدر، ونبتدي كنترول سي وكنترول في ننسخ كل البيانات اللي احنا صنفنا على اساسها. وبعدين نروح على الاوبشن التالت اللي هو الهايت، ونقول له get height from field، ونقول له اختار لنا الفيلد اللي هو الهايت اللي احنا دخلناه. هنقول له continuous عشان يدينا التتابع للارتفاعات. احنا عندنا بيقول لنا المينيمم فاليو 10 والماكسيمم فاليو 42، هندخل نفس القيم 10 و42. كده الملف بتاعنا جاهز. بعدين هنقول له اوكي. هيبتدي يقول لنا انت عايز تسيف التمبلت دي، هنقول له ماشي. ممكن نسميها 2 مثلا لان احنا عندنا نسخة قديمة. وبعد كده نقول له سيف، هنلاقي على طول البرنامج راح على المكان اللي احنا عاملين عليه الشغل زي ما احنا شايفين. بس اللاير هيدن هنظهر اللاير هنلاقيها على طول معمول لها اكسترود ومصنفة بالكالر بتاع التايب بتاع كل نوع معين من المباني. طبعا البيانات دي افتراضية مش واقعية. بنقدر نعمل نافيجيت وزوم
ونقدر نعمل إخفاء وترانس بنتحكم في الشفافية، ونقدر نتعامل مع كل فيتشر من دول. كل مبنى من دول بيبقى فيتشر مستقل بالاتريبيوتس بتاعته. وهنلاقي تحت الفولدر سب فولدر لكل نوع، بحيث ان احنا لو عايزين نعرض حاجة واحدة او نتحكم في طريقة عرض الطبقات بتاعتنا على حسب التايب. زي ما احنا شايفين، لو انا عايز اعرض المستشفيات بس، او البيلدينج بس، او الحاجات الكوميرشال، او الحاجات الاديوكيشن، وهكذا على حسب التصنيف اللي احنا عاملينه. لو انت لقيت البيانات مش معمول لها اكسترود، لو فتحتها على جوجل ايرث ولقيت مش معمول لها اكسترود، هتروح من البروبرتيز بتاعتها والالتيتيود وتتاكد ان انت مختار الاوبشن extend sides to ground عشان يتعمل لها اكسترود. زي ما احنا شايفين، لو احنا الاوبشن ده مش اكتف هنلاقي البيانات مش معمول لها اكسترود زي ما احنا شايفين. اول ما بنأكتفه على طول البيانات بيتعمل لها اكسترود. هنكنسل. اتمنى يكون عجبكم، ونشوفكم في حلقات تانية جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله.